L'adversaire نتاعها بال possession de balle, بال progression dans le jeu, les occasions créées. نتصور اليوم النتيجة كانت عادلة والانتصار هذا كان مستحق وبرافو للاعبية اللي vraiment اليوم عندهم match impeccable, tant sur le plan offensif, tant sur le plan défensif. شفنا on était bien équilibré تقريبا. المستير ما خلقت حتى فرصة à part balle arrêtée peut-être ولا quelques phases de jeu اللي احنا عطيناهم l'occasion اللي هما ينجموا معناها يعطونا خطر, mais sinon وقت اللي كنا bien en place ما حطتناش en difficulté, ما عملتناش déséquilibre. Généralement كنا bien équilibrés وهذا مطلوب في ماتشات كيما هكايا, surtout اللي هذه اليوم كي ربحت المستير معناها وليت اول واحد في ال classement. نعرف زاد المستير زاد une bonne équipe, surtout offensivement معناها تخلق برشا occasion ات والحمد لله نجمنا نقدموا خطوات من الاتحاد الرياضي المونستيري وحققنا المطلوب اللي هو الانتصار وان شاء الله نكملوا هكا ان شاء الله. تفضل. اليوم مانيش نقول شنو تبدل par rapport الجمعه الثانيه ولا mais شنو الحاجات اللي خلات نجم شفنا اكثر ربما وليت toujours par rapport لصناعه اللعب خاصه ربما يمشي اكثر سفيان فما اكثر لاعب équilibré. Est-ce que c'est mental ولا c'était كل واحد كيف par rapport؟ والله كي تشوف معناها الماتشات اللي قبل ولا الماتشات اللي تو l'Espérance ديما تخلق فرص، ديما ناخذ des occasions. ال nombre d'occasions ratées هو اللي يفرق في الماتش. شوفوا في الماتشات الاخرين تقريبا خلقنا فرص اكثر من اليوم. اليوم الحمد لله فما نجاعه، فما présence mentale باهيه كانت من les joueurs والحمد لله معناها توفيق من عند ربي. ساعات تنجم تلعب ماتش كبير وما تماركيش، تاخذ des occasions وما تماركيش، وساعات بالعكس ما تعديش ماتش باهي وتجي occasion معناها contre le cours du jeu تنجم تماركي وتربح. نتصور ال différence كانت في les occasions اللي خلقناهم نجمنا نماركيو والحمد لله يا ربي. كنا نجم نماركيو اكثر، ما ننساوش اللي كنا نجمو نماركيو اكثر. بالنسبه لكم انتم rassurant par rapport الماتش كنتوا نعرف هذاك اخر ماتش قبل ما c'est rassurant بالنسبه لكم انتم تشوفوا اليوم؟ C'est très rassurant بالنسبه لنا نحن. نحب نقول لك اللي في ال parcours تاع l'Espérance من بدايه ال saison هذه ما خسرنا حتى match à part ال match نتاع الاتحاد جده في ال Coupe arabe, mais من ماتش الاتحاد جده لحد الان l'Espérance ما خسر حتى ماتش. كي تشوف les statistiques نتاعنا تلقانا اكثر équipe ناخذ des occasions. كي تشوف في ال classement نتاعنا troisième meilleure attaque, deuxième meilleure défense و l'Espérance مازال فما progression اكثر من هكا ان شاء الله بتصير. Surtout ما تنساش اللي احنا تشوف فريقنا اللي يلعب اليوم، ال 11 اللي يلعبوا تقريبا par rapport ال saison اللي فاتت فما 70 80% من اللاعبين تبدلوا. راهو مش في نهار وليله، راهو l'entente بتصير وال cohésion du groupe بتصير، راهو بشويه بشويه. وهذا اللي كنا ديما نقولوا فيه، راهو بشويه بشويه les joueurs باش يولفوا ببعضهم، يعرف صاحبه شنو les intentions تاعو في اللعبه، يحاول يكون معناها en ligne مع صاحبه باش يفهموا بعضهم les joueurs، تتخلق ال cohésion du groupe. وهذا قاعد يصير بشويه بشويه وان شاء الله بال compétition, ب les entraînements وب les compétitions surtout تعطي اكثر confiance les joueurs وان شاء الله ان شاء الله يا ربي من حسن الى احسن ان شاء الله. Coach، حبيت نسألك، هذا آخر ماتش قبل ماتش مازمبي، ما تراش اللي لو كان لعبتوا يانساس مع رودريغيز قبل طرح مازمبي معناها باش تحطوهم مع بعضهم خير من اللي؟ والله ماذا بينا احنا اللي كانت كما قلت انت معناها لعبوا مع بعضهم, mais احنا اليوم في match officiel وحاجتنا بالنقاط وال physionomie du match هي اللي حكمت انه ما يخلطوش يلعبوا مع بعض بتالي برشا في وسط ال match. Donc ماهيش معناها مشكله كبيره، هما يترينوا كل يوم مع بعضهم و bien sûr توا اول ماتش هذا رودريغيز ما ننساوش, donc باش تجي l'occasion ان شاء الله يلعبوا مع بعضهم. ومازالت saison طويله، مازالت معناها في ال début تاع ال championnat، مازالت saison طويله، مازال برشا خدمه. ما ننساوش اللي اليوم راهو ربحنا 2-0, quand même فما زاد حاجات لازم نصلحوها، ديما فما حاجات لازم نصلحوها خاطر كي تركز راهو ديما تلقى des lacunes. احنا malheureusement في تونس كي تربح حتى حد ما يوصل لل lacunes، وكي تخسر حتى كي تعدي ماتش كبير تخسر كل الناس كل توصل لل lacunes هذيك اللي كان حتى حد ما يوصل. Donc. ان شاء الله بالوقت تو يلعبوا مع بعضهم، c'est sûr، ويلقاو l'entente اللي تحكي عليها ان شاء الله. Merci coach.